السلام عليكم، ايه الاخبار؟ عاملين ايه يا جماعه؟ والله وحشتونا والله. ندخل في الاسئله على طول عشان ما نضيعش وقت. اول سؤال. آم، اول سؤال. حد بيقول كلامك صح مليون بالمية عن تجربة. لاني كانت عندي موافقة من هجرة استراليا سنة 2002 وترددت لان الاهل ما كانوا يبوني اسافر، والحين ندمان وعمري صار 46 والحين ما اقدر للاسف ان انا هاجر. والله يا اخي، يؤسفني ان ده حصل معاك. و... وليه انا بقرا الاجابه هي اجابه، يعني لان انا كان فيديو انا كنت بتكلم فيه عن سحر الهجره لاستراليا وكندا. وحد يعني قال ان انا يعني ما اخدتش بالاسباب لسبب ما، وطبعا ما حدش يعرف الخير فين. ولكن انا دلوقتي ندمان لان انا 46 سنه، لان الهجره اخرها 45 سنه. وسبحان الله، اللي انا عايز اقوله لك يا صديقي، قدر الله ما شاء فعل والحمد لله على كل شيء. واكيد الله رايد كانت هتبقى موجوده، الله مش رايد خلاص. ولا تبكي على اللبن المسكوب وشوف حياتك وربنا يوفقك يا رب. وانا سعيد جدا في ان انت شفت فيديو زي ده. وطبعا اكيد دي الرساله لكل واحد بيتفرج عليا دلوقتي، ان انت لازم تاخد خطوه، لازم تاخد خطوه. الحظ حظ، يعني انا ليه بكرر كلام استاذ عادل امام؟ آه يعني الحاجه ما بتجيش يا جماعه الا لما بتاخد بالاسباب، او بتحاول تاخد بالاسباب، فلازم تتحرك. طيب دكتور، انا مش دكتور، انا مهندس. هل استراليا بقى بيروقراطيه مزعجه خصوصا بدوائر الدوله والمعاملات الاخ؟ بطريقه او باخرى بطريقه او باخرى، بس مش بالدرجه المزعجه يعني قوي يعني. آه في عبد الرحمن من فيديو سحر الهجره لاستراليا وكندا. يا ريت الله يسعدك تسوي لنا فيديو مفصل عن طرق الدراسه في استراليا، ولما تتخرج وتاخد شهاده كيف نقدر نكمل داخل استراليا. طيب انا هو الموضوع ممكن يبقى محتاج فيديو او مش محتاج فيديو على حسب يعني، فبس انا هجاوب لك بشكل سريع. ان انت يعني تقدر تسوي وضعك في استراليا، او ان انت يعني تشتغل وكده. لو انت جاي على اولا الدراسه ما ينفعش تقل عن سنتين، ده اول حاجه. تاني حاجه يعني ما ينفعش وانت بتخلص الماجستير. طبعا لو بكالوريوس اكيد انت هيبقى سنك كويس يعني. لو ماجستير ما ينفعش سنك يكون زاد عن 35 سنه عشان تقدر تاخد فيزا البحث عن عمل. طب في الحاله دي نحلها ازاي يا هندسه؟ لو انت بلس 35 سنه، في الحاله دي لازم تبقى انت شغال بقى، شغال كويس قوي، بحيث ان انت اول ما تخلص على طول يبقى انت معاك سبونسرد من شركة ما. وفي الحالة دي انت هتبقى محتاج ان انت تستشير محامي هجرة عشان تشوف اذا كان تقدر تاخد بريدجنج فيزا ولا لا، ولا لازم تخرج من البلد. وطبعا هو يعمل لك، يبعت لك بقى العقد وتبدا من جديد، يعني اللي هو على 482 مثلا، اللي هي الفيزا العمل نفسها، ما فيش اللي هي البريدجنج بتاعت فيزا البحث عن عمل يعني. آه ولكن طرق الدراسه المعروفه، استراليا دايما مميزه بموضوع الايجنتس ديت، يعني دايما هتلاقي في كل بلد موجوده وكلاء لكل الجامعات، فانت بتقدم عن طريقهم. طبعا لازم تكون في البي تي اي اكاديميك، اعتقد ان انت لازم تكون 58 و58 دي سهله جدا بالمناسبه، يعني لو انت مستواك اي 1 او اي 2 هتقدر تذاكر وتجتهد يعني. ولو عايز كورس بي تي اي اكاديميك طبعا هو موجود في وصف الفيديو، ما تنساش تستخدم كود الخصم. طيب بقول لحضرتك هندسه، لو واحد مجموعه 60 او اعتقد انا جاوبت على السؤال ده قبل كده. أه... على فكره استراليا ده من فيديو ايه، او من فيديو سحر الهجره برضه، استراليا وكندا. على فكره استراليا مش امله ومش انجاز كبير ان انت تعرف تيجي استراليا. الانجاز الحقيقي انك تعرف تعيش في استراليا وتنجح في استراليا وتعرف تستحمل صعوبه العيشه في البلد. للاسف الناس فاكره ان الهروب من بلدها هيحل كل مشاكلها، وبيسلموا دماغهم لاي حد يلعب في دماغهم بكلام فارغ. عايز نصيحتي، فكر تنجح في مكانك. لا انك تهاجر مش اكبر انجاز. نصيحه من واحد بيحب ينصح بجد مش بيوهمك. مش عارف يعني الاجابه والسؤال وكل حاجه موجوده. اللي انا عايز اقوله لك ده كلام حلو وجميل، ولكن محبط جدا ليك اصلا ان انت تقرر ان انت تهاجر. فده اصلا ده معناه ان انت ناجح، لان طريق الهجره مش سهل. طريق الهجره بيعلمك ان انت شخص تكون مثابر،
وبيقابلك تحديات في اللغه، وبيقابلك تحديات في التقييم وبيقابلك تحديات في كل حاجه. فان انت تتغلب على كل الحاجات دي، قادر وبقوه ان انت تتغلب على اي خطوه بعديها. انت اصلا اتحركت من الكومفورت زون اللي انت فيه، فانت قادر ان انت تكمل. الاجابه قطعا ما دام قدرت ان انت تتغلب على التحديات اللي في الاول ومقرر، فقاطعا هتتغلب على التحديات اللي هنا. اه ممكن ما تاخدش احسن شغل في الاول، ممكن احسن سكن، ممكن احسن راتب، ممكن، ولكن دي كلها تحديات، وان شاء الله مع الوقت هتتغلب عليها. وافتكر كلامي ده كويس، لو ربنا كرمك في يوم من الايام تبقى تقول لي نتيجة التجربة. واللي انا على يقين بفضل الله، لو انت شخص مثابر ولم تحبط، ربنا هيكرمك بأحسن مما تتوقع بإذن الله. حد بيسأل في فيديو المذاكرة مؤلمة للهجرة، ده ريل تقريبا. كيف بالنسبة لعمر 30؟ حلو قوي. عمر 30 ده أجمل عمر إن أنت تقرر فيه إن أنت تهاجر، لأن بتاخد 30 نقطة للهجرة لأستراليا، فلأن بلس 32 هيتنقص منك 5 نقط. فالحق نفسك، الحق نفسك يا مين يا جماعة الأسماء الصعبة دي. تريبل حاجة بس مش عارف تريبل إيه بصراحة. طيب في فيديو في سؤال جميل بصراحة. في فيديو برضو ساحل الهجرة لاستراليا وكندا، جميل الفيديو. لكن النقل من ألمانيا لاستراليا كانت سهلة، وهل رحت دراسة برضو والحياة هناك أفضل من ألمانيا؟ ده محتاج فيديو كامل ده يا جماعة والله. طيب أنا هحاول أجاوب باختصار. ألمانيا أنا معيش فيها فترة كبيرة. أنا كنت يعني رحت 3 سنين، بس ما كنتش 3 سنين كاملين، كنت بتبقى فترات مؤقتة. كنت بروح دراسة، ده حقيقي. واضح انك شفت الفيديوهات بتاعت ألمانيا، او دي او دي شوشو، تمام. واضح انك شفت الفيديوهات بتاعتي. الحياة هناك افضل من ألمانيا. هي ألمانيا جميلة بصراحة. عارف انت الفيرست لاندنج، هي دي كانت ألمانيا بالنسبة لي بصراحة. ان انا كانت اول دولة اسافرها بره مصر والخليج كانت هي ألمانيا، فانا بحبها جدا بصراحة. بس بالنسبة لي انا على تجربتي الشخصية التي لا يعني ما ينفعش ان انت تاخدها عليك انت شخصيا. ما حسيتش ان هي مناسبة لعيلتي، يعني ما حسيتش ان هي افضل مكان للعائلات على الاقل من وجهة نظري انا الشخصية. بلس ان انا بصراحة كسول في تعلم لغة جديدة، فما دماغي ما كانتش جاية بصراحة. لكن هي كبلد جميلة جدا وقريبة من مصر طبعا، فدي كانت حاجة حلوة ما حسيتهاش طبعا لما جيت استراليا. الحياة افضل ومش افضل دي مش هقدر ان انا، الاتنين كويسين، الاتنين حلوين. اخلع، شوف حياتك، غير حياتك، روح جرب المانيا. ما عجبتكش المانيا، تعالى استراليا. ومين يشهد للعروسه يعني؟ فانا تعالى استراليا، استراليا جميله ومناسبه جدا للعائلات يا جماعه، مناسبه جدا جدا للعائلات. ورحت دراسه، لا انا ما رحتش صراحه. انا درست بعد ما جيت، عشان بس الناس دايما عندها خلط. انا رحت دراسه استراليا ولا لا؟ وواضح برضو انك عارفه ان انا بدرس بيزنس في استراليا. لا، هو انا جيت استراليا علشان كان على 491 فيزا هجرة عادي خالص. ليا حق العمل بشكل كامل، ليا حق الدراسة بشكل كامل. فعلشان يعني أنا كان عندي بيزنس وما زال، ودلوقتي عندنا بيزنس بفضل الله في استراليا. فقررت ان انا ادرس علشان اتعلم، علشان يعني ايه، يعني قررت بطريقة او باخرى ان ال 12 سنة خبرة عملية لن تكفيني ان انا اتعلم واتعمق في البيزنس، علشان يبقى وكمان افهم السوق الاسترالي والسوق الخارجي وكل حاجة. علشان يعني ابقى يعني زي ما بقول لك كده، انت بتحاول تاخد بالاسباب وربك كريم. حاولوا يا جماعه، يعني والله نصيحه اخ، والله يعني انا ما اعرفش مين بيشوفني بالظبط، او مين اكبر او مين اصغر. حاولوا يا جماعه ان انتم يعني لو انت شخص طموح ما تحبطش وما تبطلش فرق يعني. افرك اتعلم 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 يعني، وحاول تعمل علاقات على قدر المستطاع. احضر الايفنتات، حاول تتطوع في حاجات كتير، عشان الموضوع ده مهم جدا، يعني مهم جدا جدا جدا. طيب
في سؤال عن فيزا الزواج، بصراحة أنا ما عنديش تفاصيل يعني، ممكن تشوف محامي الهجرة بقى اللي موجود في الوصف. كيف الزوج الاسترالي والزوجة الآن داخل استراليا، ما الفرص والمميزات؟ هو اللي أنا أعرفه إن يعني موضوع الزواج من بره وكده، أو إنت تجيب زوجتك وهي ما كانتش معاك على نفس التأشيرة، إن أنت بتحاول إن أنت تسرع وتجيبها فيزا سياحة، وبعد كده تقدم لها من داخل استراليا على يعني، مش التفصيليه ده بصراحه مش انا افضل شخص ممكن يفيدك فيها يعني. أه بارك الله فيكم استاذنا الفاضل، ده برضو من فيديو سحر الهجره لاستراليا وكندا. بارك الله فيكم استاذنا الفاضل، ممكن يا فندم اعرف ازاي هجره المهندسين الزراعيين لاستراليا، او ازاي يا فندم اجيب سبونسر؟ طيب، هو انت دلوقتي اتكلمت على جزئين، الجزء الاول اللي هو ازاي اهاجر، فدي دي في رابط لإدارة الهجرة موجود تحت في وصف الفيديو. ده شوف التفاصيل بتاعته وشوف جهة التقييم بتاعتك. الجزء ان انت تجيب منه سبونسر ده، زي انا عارف ان في حد يقول لي هندسه ما عملتش ليه بودكاست مع المهندس الزراعي الباش مهندس اللي احنا كنا عملنا معاه لقاء قبل كده في احد الحلقات بتاعه الافطار في رمضان. والله الشخص الجميل نزل مصر، فانا منتظره في ان انا اعمل معاه بودكاست الحقيقه، والراجل يعني مش هيتاخر عننا ان شاء الله. تجيب سبونسر ازاي؟ هو على تجربته هو، ان هو كان من موقع سيك، شوف السبونسرد في يعني جوبس، او شوف في موقع انديد، الحاجات دي هتلاقي ان شاء الله، ان شاء الله يعني تلاقي، لان هو ده كان الطريق بتاعه. بس ما تحبطش يعني من اول سي في وبتاع، يعني الراجل يعني على حسب كلامه كان قدم مئات السيفيهات وبذل مجهود كبير، وحاول تظبط برضه ورقك هناك في مصر او في الشركه اللي انت فيها يكون ورقك قانوني، لان بعد كده اداره الهجره بتطلب خبرتك في المجال نفسه يعني. في فيديو برضو سحر الهجرة لاستراليا وكندا، هل سن 42 ملوش اي فرص للسفر او نوع فيزا لاستراليا او كندا؟ لا، كندا اعتقد ان هم بيقبلوا بلس 45 كمان. استراليا 42 تمام جدا، معاك لسه 3 سنين، ف3 سنين ده يا جماعه في حاجات كتيره، في حاجات كتيره جدا بتتغير. فالاجابه المطلقه ان انت ما زلت قادر، بس يمكن السن النقط بتاعته هتكون نقصت شويه، لكن لو انت مستواك حلو في اللغه الانجليزيه فهتقدر ان انت تعوض. بس في الحاله دي لازم تجيب بقى ال 20 نقطه بتاعت الانجليزي، فشد حيلك، ربنا يوفقك والله. والله لا تحبط، انا ليا صديق كان بلس، كان 41 سنه يعني، وربنا كرمه يعني. في سؤال برضو، الله، هو ايه حكايه فيديو سحر الهجره لاستراليا ده؟ سحر الهجره يكونش العنوان بيشد ولا حاجه؟ في حد كاتب في كورسات بي تي اي؟ في كورسات بي تي اي موجود، بي تي اي اكاديميك موجود في وصف الفيديو على منصه كورسات دوت كوم، وفي برضو اللي هو بتاع كندا بي تي او كور على برضو منصه كورسات دوت كوم. وبالمناسبه يا جماعه، انا بفضل الله اتشرف ان انا مؤسس المنصه يعني، بس المنصه مش فيها كورس بي تي اي بس، فيها كورسات كتير، فتقدر ان انت كمان تستغل الخصم بتاع ستيب ده وتاخد 50%، 50% على اي كورس. ربنا يوفقكم يا شباب. طيب، هل لازم لا، ده اصلا كان ريل يعني. في حد طبعا بيقول لي جزاك الله خيرا كثيرا انك بتقدم هذه النصائح، ربنا يجعله في ميزان حسناتك جميعا يا رب. والله يا جماعه يعني ما فيش اجمل من ان انت تساعد بدون مقابل يعني انا بتمنى لكم الخير كلكم، وبتمنى لكم ان انتوا تكونوا يعني تكونوا دايما احسن، يعني دايما تكون احسن من امبارح يعني. في حد من فيديو انصحني الهجرة والاستقرار اللي هو بتاع الاسئله بقى، كم سؤالي هندسه، ده من محمد عبد الرحمن. كم الحد الادنى في النظام الحديث لبي تي اي لفتح الاي او اي؟ اللي هو الحد الادنى اللي هو كان زمان اللي هو 50، في النظام الجديد اللي هو يعني بيبقى مطلوب منك في على سبيل المثال اعتقد في الرايتنج 51 وحاجه و40 في الريدنج. النظام الجديد انا كنت اتكلمت عنه قبل كده، وموجود في ريلز كتير انا عاملها يعني. في برضو من ريل كنت عامله قبل كده، ينفع اقدم الهجره بدون خبره؟ حد كتب لي تعليق اسمه مش عارف اسمه بصراحه، فيديوهاتك اكثر من رائعه، اتمنى لك التوفيق واياك يا صديقي العزيز.
كنت حابب اسالك لو قدمت على مهندس تكنولوجي ونقاط الاساسيه 65، عاوز اعرف مدى المنافسه على فيزا 491 و 190. شكرا لك. والله هي المنافسه بتختلف، يعني انا بصراحه مش ما عنديش اجابه واضحه للسؤال ده، لكن يعني حاول تعمل افضل افضل حاجه عندك، حاول تعملها، بس وسيب الباقي على ربنا بقى، يعني خد بالاسباب. دي اهم نقطه يعني. في برضه من فيديو سحر الهجره استراليا، قوم ذاكر يا حسن. انا كل شويه اقول لنفسي قوم ذاكر يا حسن، قوم ذاكر يا حسن، قوم ذاكر يا حسن، قوم ذاكر، قوم ذاكر، قوم ذاكر، وبطل مرقعه، بطل مرقعه. القهوه مش هتنفعك، القهوه مش هتنفعك صدقني، ولا اصحابك اللي انت بتقعد معاهم اول ما هتسيب الشغل، ولا حد هيقول لك صباح الخير، ولا حد هيقول لك مساء الخير. وهو انتوا حبايب دلوقتي وكل حاجه، بس بعد كده كله بيتلهي، ومحدش ومحدش كله بيتلهي غصب عنه يعني. آه، كيفك كمهندس؟ ده من فيديو اسرار الهجره الاستراليه 2026. طبعا انا بقول الكلام ده يا جماعه عشان المونتير الكبير بتاعنا يبقى عارف بس الاسئله يعني. كيفك كمهندس؟ انا من الاردن، صار لي سنه مقدم وبدرس على BTE. انا شهادتي وخبرتي محاسبه، بسال عن شغل الشاحنات وسواقين الشاحنات. كيف الوضع؟ زي العسل. تعالى بس ادخل استراليا، وبعد كده ربنا يكرمك كده وتبقى تاخد لك تركايه كده. حلو حلو ورواتبهم كويسه والساعه بتاعتهم حلوه وربنا يكرمك. شد حيلك وربنا يوفقك يا رب. آه، في مصطفى فوزي من فيديو انصحني الهجرة والاستقرار، جاوبت على اسئلتكم. ازيك يا هندسة؟ الحمد لله بخير. ازيك يا مصطفى، عامل ايه؟ اولا انا متابع ليك من زمان، ومعجب بالفيديوهات بتاعت حضرتك. وثانيا انا عمري 41 سنة، وقيمت الخبرة نوفمبر 2025، وامتحنت BTE وجبت مجموع 69، بس للاسف مجموع نقاطي كده بترشيح الولاية 60 نقطة، لاني مستهدف بروفيشنت ليفل BTE، لان ال مش مديني ماشي. وانا ابتديت احسن اني مش هعرف اوصل للبروفيشنت في 76. انصحك، انت قلت المشكله، كمل مذاكره، ما يعمل اللي عليك. كمل مذاكره لغايه 44 سنه و364 يوم. ما عنديش حل غير ان انا اقول لك كمل مذاكره، وان انت ان شاء الله قادر، وزي ما قدرت ان انت توصل 69 قادر ان انت ان شاء الله قادر باذن الله ان انت تجيب 79، وربنا هيكرمك، ما تقلقش. كمل. يعني ما عنديش حل، انا ما عنديش حل غير ان انا اقول لك كمل في طريقك، علشان ما تندمش. كمل، ولما ربنا ما يردش ان انت ما وصلتش، محدش عارف الخير فين. ما يمكن انت بتقول دلوقتي ان انا مش قادر يا هندسه، ماشي، وانا مصدقك ومقدر الظروف اللي انت فيها. مش يمكن بعد شهر تلاقي نفسك مستواك بدأ يطلع وفجأة راح طالع وبقى يعني بقيت انت قادر فعلا ان انت توصل وعندك امل، وتلاقي نفسك في خلال 6 شهور جبت 79. ما تحبطش لا، كمل لغايه لما توصل، لغايه لما يقول لك السن بتاعك انتهى. ما اقدرش اقول لك غير كده، وان ان ده واجب عليك. خدها نصيحه من اخوك، واجب عليك دلوقتي تقوم تذاكر. انا ما اعرفش انت اذا كنت هتشوف اصلا الاجابه بتاعت السؤال ولا لا، بس لو في حد في نفس الكيس بتاعته، لا، قوم ذاكر. هنهرج؟ احنا رجاله كده وكبار، وعندنا عقل وعندنا مسؤوليات، اللي يخليك تتجوز وخليك تخلف وخليك تبقى قادر ان انت تفتح بيتك، وقادر ان انت تشتغل، وقادر ان انت توفر المعيشه لاهلك. مش قادر من شويه مذاكره؟ لا، كمل. ما عندهاش بديل. انا مش هينفع كده يا جماعه. ما تعصبوناش بقى. انا بهزر معاك بس بجد. كمل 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 لغايه لما يقولوا لك ان انت سنك خلاص ما عادش ينفع ان انت تهاجر. لان بجد ممكن بعد شهر او شهرين مستواك اللي انت شايفه زي الزفت النهارده ده، وانت زعلان منه ومتضايق ومخنوق، وكل شويه تقعد تقول لي انا مش قادر. الريدنج، ريبيت سنتنس، الرايت فروم ديكتيشن، اللي مش عارف الايه. انا لما باجي اسمع لما باجي اقرا بحس ان انا البرونانسيشن بتاعي زي الزفت، ما بجيبش درجه في الايه بيوني 60 ولا 50. وارد جدا بعد شهرين ربنا يغير، لان سبحان الله
من ضمن نجاح الانسان ان انت لا يمكن باي حال من الاحوال هتحس بمستوى التحسن بتاعك الا لما بتيجي ترجع لورا وتبص سنه او سنتين او شهر او شهرين. فمهما قعدت تعمل دلوقتي النهارده وانت بتقول لي انا مستواي وحش، هيبقى مستواك وحش برضو بكره، لان مفيش نتيجه. زيها زي الجيم، ان انت بتدخل شهر وشهرين وتبقى انت عايز تبقى، مش هينفع. فمعلش عشان خاطري والله وانا مش مستفاد منك حاجه، استحمل شهر شهرين. لو اي حد في نفس الكيس يا جماعه، معلش اقصى على نفسك ليمونه 6 شهور. ولو ما لقيتش برضو نتيجه اللي انت عايزها، بس اللي يمكن هتبقى نفس النتيجه قبل 6 شهور عشان تبقى عارف يعني. اقصى على نفسك كمان 3 شهور. ربنا بيغير يا جماعه في اي لحظه. استهدى بالله كده يا حبيبي وما تحبطش وكمل وربنا يوفقكم. انا هوقف كده يا جماعه عشان انا بصراحه السؤال ده حسسني بألم من جوايا، لان انا حاسس بالناس وعارف قد ايه قد ايه يعني اختيار ان انت تغير حياتك للافضل دي مش حاجه سهله. ولازم تكون شخص مميز، واعرف ان انت شخص مميز ما دام قدرت تفتح بيت وقدرت ان انت تصرف على اهل بيتك وتعتمد على نفسك وتصرف من جيبك ومن عرقك. فانت قادر ان انت تتحدى اللغه الانجليزيه وقادر ان انت تكمل ان شاء الله. ربنا يوفقكم يا شباب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.